السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامج سبيشال كار. الجنون عند المصنع الأمريكي. شو يعني الجنون؟ لما قرروا يصنعوا بيك اب عملي قالوا لك أعطيه محرك عضلات، فهذا بيك اب سيارة عضلات شو ما بدك بهذا الوحش الكامينو الجيل الرابع. قبل ما نبلش حلقتنا، مو مشترك بقناة عرب جي تي؟ أعطينا اشتراك، فعل الجرس، أعطينا لايك وانشر الحلقة بين أصحابك، وبسم الله نبدأ. هيا بنا. أثناء مشاهدتك للحلقة أعطينا تقييمك للسيارة من 100. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشت تجربتنا الكامينو. نعطيكم دوسة، اسمعوا العضلات. عيني على الكتف على الأول. نبلش بشكل سريع. الكامينو، وشايفين اس لانه في منها اصدار رياضي اكثر. الصانع الامريكي لما قرر يبني هاي السياره، الفكره الرئيسيه انه الناس بدها سياره عمليه تسوقها وبيك اب بالخلف، يحطوا تحميل، امورهم يستخدموها بمزارع بالمدينه، انه واحد بده سياره عمليه يستخدمها امورك تمام، المهم في مكان تخزين بالخلف. المصنع الامريكي جماعه جي ام قالوا هاي هي السياره المطلوبه، فصنعوا هاي السيارة. البداية عام 1953 بالجيل الأول. الكامينو استمرت 5 أجيال، آخر جيل 1987 الكامينو الجيل الخامس. السيارة المعنى لليوم الجيل الرابع موديل 1973. 1973 يعتبر عام مهم جدا في عالم تصنيع السيارات. هذا العام صار فيه نقلة نوعية، كل مصنعين السيارات تغيرت فلسفتهم ونظرتهم لبناء السيارات بسبب عام 1973. شو صار في عام 1973 اللي غير كل معادلة تصنيع عالم السيارات؟ والقصة من الوطن العربي. نرجع بالتاريخ. في عام 1973 صار في اجتماع في السعودية تحديدا بالرياض ما بين العاهل السعودي الملك فيصل مع الرئيس المصري أنور السادات. والعاهل السعودي حط فكرة في هذا الاجتماع والتي تنص على أنه ممكن الدول العربية المصدرة للنفط يكون عندها ورقة ضغط قوية جدا على المجتمع العالمي كامل، أنه هي يستخدموا سلاح النفط كسلاح استراتيجي. عام 1973 كان التحضير لحرب أكتوبر. حرب أكتوبر، مصر، إسرائيل، وفي عندك سوريا مع إسرائيل. فهذا الاجتماع بين العاهل السعودي الملك فيصل تبعاته أنه تم الاتفاق أنه خلص راح يتم استخدام النفط كسلاح يدخل المعركة. ليش؟ لأنه المجتمع الدولي كان واقف بالكامل دعم لإسرائيل ضد كل الوطن العربي الواقف مع فلسطين. فشو صار؟ تم الاتفاق، وافقوا أنه يتم استخدام النفط كسلاح. منظمة أوبك اللي هي الدول العربية المنتجة للنفط مع مصر وسوريا ضيفهم على المعادلة، وافقوا أنه يتبعوا هاي الخطوة. تم استخدام النفط كسلاح استراتيجي عربي ضد المجتمع الدولي اللي ما بوقف مع القضية العربية، القضية الفلسطينية ضد إسرائيل. وتبعات هذا القرار كانت قوية جدا على المجتمع كل العالم، كل الكوكب. لا يوجد شخص على الكوكب كان في عام 1973 74 75 إلا تأثر من هذا القرار. وزي ما قلت لكم هذا القرار لليوم هذا المجتمع العالمي وتصنيع السيارات تغير من وراء هذا القرار. شو صار؟ تخفيض إنتاج النفط بشكل مباشر، وكان إنه على الإعلان إنه يا جماعة الخير إحنا ممكن نضل نخفض إنتاج النفط لحد ما تسمعوا الصوت تاعنا. هذا الشيء أدى إلى انهيار اقتصادي، والبورصات العالمية كان في الخسائر تحت البورصة الأمريكية خلال 6 أسابيع فقط تقدر ب96 مليار دولار من قيمة الأسهم. 96 مليار دولار في عام 1974. يعني أنت بتحكي بأرقام ما بعرف بالزمن اللي احنا بنعيش فيه كم بدك تزيد. فيعني كان قرار قوي جدا وغير من الرأي العام، وما بدنا نكمل بالسياسة. المهم تأثر مصنعين السيارات من هذا القرار. الكامينو سيارة عضلات،
الجنون الامريكي كان بالكامينو بالجيل الرابع. يعني اعطيكم نظره سريعه عن المحركات. اصغر محرك اي 6 سلندر كان حجمه 4100 سي سي. الباقي المحركات 8 سلندر. اصغر محرك 8 سلندر 5000 سي سي، 5700 سي سي. في محرك 6600 سي سي، واكبر محرك 7400 سي سي 8 سلندر على هذا البيك اب. فمتخيلين كيف كان التصنيع الامريكي بالجنون؟ اعطي سي سي، محرك عملاق، الامور طيبه، اسعار البترول رخيصه، ما عندك اي مشاكل. القرار اللي اتخذه العاهل السعودي الملك فيصل الله يرحمه، اول ما تم تنفيذه ارتفع سعر النفط 4 أضعاف. فتخيل المصنعين اللي كانوا يصنعوا هاي المكاين العملاقه شو صار فيهم؟ صار في كساد اقتصادي، صاروا الناس ما يستخدموا سياراتهم لانه الموضوع خلص باي باي. حتى هذا القرار كان في حظر على هولندا. الاوروبيين تاثروا بهذا القرار، كل العالم تاثر بهذا القرار. فالخلاصه عالم التصنيع تغير. الكامينو المعنى لليوم محركها تم تبديله لمحرك موديل 2006، محرك LS1 V8 5700 سي سي. الفكرة الرئيسية صاحب السيارة بقول لك أنا بستخدم السيارة ما عندي مشاكل فيها، فبدي أحط ماكينة جديدة تريح راسي، وجير أوتوماتيك، أمورها تمام. سيارة عضلات طرابية، نعم فيها صوت وهدير واللي بدك إياه بتعجبك. الحبايب عشاق التعديل والتزويد، تبحث عن قطع لسيارتك، الأمور بسيطة وطيبة، ما عليك غير تحمل تطبيقنا AA Perf لقطع السيارات، تعديل، تزويد، حتى في قطع لجيت سكي، دراجات هوائية، كار موديلز، الأمور طيبة. الرابط موجود بالوصف. حمل التطبيق والشحن لكل دول العالم، الشحن سريع جدا وين ما تكون. بالأساس كان اللون تاعها زي لون نهدي. صاحب السيارة الله يبارك له فيها قرر غير لون السيارة. شايفين اطلاع حالة البدي ممتازة جدا. السيارة حافظت على المنظر الكلاسيكي تاعها. السيارة من الداخل شايفين الفرش تاعها والتنجيد تاعها والمنظر تاعها. حالة السيارة ممتازة جدا، كأنك عام 1973 ولا نقصها شيء. شوف بعدين كيف انه سيارة كلاسيكية قديمة بس حاطط عليها وصلات USB، مدخل باور، امورك تمام. يعني انت بدك تحط شاحن لسيارتك، الامور طيبة. شايفين هاي الشاشة، بحالة انا ضغطت على البريك تشتغل الكاميرا الخلفية، مع انه موجود في كاميرا هون بالنص، بس الامور طيبة. يعني حركات جميلة. بعدين اللي بحب البلياردو، الجير بوكس معمول لك انه 8، يعني كاب هولدر للكرك والشاي، تنجيد. المكيف صراحة ما بعرف صار له اشي، صار ضعيف، فاحنا طافين المكيف، ما في مكيف اليوم، فسامحونا على المنظر. قاعدين نعرق، الدنيا نار، دبي الحرارة بجوز 45 46 اليوم، بس بدنا نصور لكم الحلقة. صاحب السيارة بدل الماكينة تاعت السيارة، حط عليها ماكينة LS1 موديل 2006 5700 سي سي وجير اوتوماتيك. قال لك انه انا بدي اركب ماكينة ارتاح. البدي نفضته والداخلية ممتازة، حاطين كاميرا بالخلف، في مسجل، في ساوند سيستم، شاشة جديدة من أمريكا. كل هاي العدادات دقيقة جدا شغالة، جابوها من أمريكا. الجماعة ما استرخصوا نهائيا، يعني اندفع هاي السيارة مشان تنتفض وتكون سيارة عملية بامتياز، والسيارة عن جد إلها هيبة، إلها حضور، منظرها جميل جدا. أنا بتخيل حالي بسوق هاي السيارة على البحر صراحة، لأنه منظرها خيالي. وصراحة إذا أنتم بتدققوا على عداد السرعة راح تحسوا إنه هاي السيارة سريعة وصوتها طربي. اسمع، عن جد السيارة أمريكان مسل. عن جد السيارة سريعة مو ضعيفة. الصندوق اللي بالخلف خشب، أموره تمام. الطلاء، كل هاي الأمور انشغلت صح 100%. الكامينو بالأساس كان بيجي عليها جير عادي، إما 3 سرعات أو جير عادي 4 سرعات، وكان يتوفر جير أوتوماتيكي 3 سرعات تيربو هايدروماتيك. كان وقتها قصة انه تكنولوجيا وضغط وتطور. كانت جنرال موتورز تستخدمه على سياراتها كاديلاك وبويك، واستخدموه على سيارة الكامينو. الكامينو اصدار الاس اس كان هو عبارة عن النسخة الرياضية، في اصدارات عادية وفي اصدار الاس اس اللي هو اعلى اصدار الفئة الرياضية. كيف تقول انت AMG امباور هيلكات، هيك الفكرة تاعته.
فهي السيارة بشكل سريع، بدي أطربكم أعطيكم دوسة، عداد الديجيتال، كل الأمور طيبة بالسيارة ما شاء الله. أسوي لكم تسارع. جاهز؟ كتوف تعطي. عندك سيارة بدك تبيعها أو بتدور على سيارة بدك تشتريها، الأمور طيبة وسهلة وبسيطة، ما عليك غير تزور موقعنا سيارتي.com، الرابط موجود بالوصف. موقع سريع جدا لكل الوطن العربي مجانا، بإمكانك تحمل عدد كبير من الصور بأعلى جودة، وبخدم اللغة العربية والإنجليزية والفرنسية. حمل سيارتك إذا بدك تعلن عن سيارتك وين ما تكون بالوطن العربي. هاي السيارة بشكل سريع إن شاء الله تكونوا انبسطتوا. حبينا نوريكم سيارة كلاسيكية شكلها جميل مميز تخطف الأنظار. مو شرط لازم يكون عندك سيارة جديدة أو مكلفة ثروة مشان تخطف الأنظار. هاي ميزة بالسيارات الكلاسيكية بالذات، أنا اللي بحطه مكاين جديدة، لأنه المكاين الجديدة بتريحك، بتكون عملية، بتلاقي لها قطع بكل سهوله، امورك تمام. كل الشكر لاخوي سلطان صاحب هاي السياره، قدم لنا اياها نسوي لكم حلقه سبيشل تعجبكم وتطربكم. عندك سياره مميزه، عندك سياره سبيشل، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، وان شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك ببرنامج سبيشل كار نحو شعارنا الدائم للعالميه باسم العرب مع عرب جديد. في امان الله.